السلام عليكم. بسولكم الاخوان، علاش كنصوموا 30 يوم بالضبط؟ علاش ما نصوموش مثلا 40؟ يعني كل عام يجي نعودو نصومو فيه 20 يوم، 40 يوم، 30 يوم. علاش بالضبط كنصومو 30 يوم؟ علاش؟ اجي نشوفوا واحد القصة اللي طرات لسيدنا ادم عليه السلام ونشوفوا علاش كنصوموا 30 يوم. وبطبيعة الحال انا الياس باستير، صانع محتوى ديني اللي كيخصني وكيخصك واللي كيخص جميع المسلمين. ابونا ادم عليه السلام الله وديك التفاحة اللي كلا بقات في البطن ديالو 30 يوم. يعني ديك التفاحة اللي كلا ادم عليه السلام بقات في البطن ديالو 30 يوم. وعلاه كنصومو حنايا 30 يوم؟ وعلاش كنفطروا مع المغرب؟ علاش مثلا ما نفطروا مع العشاء، نفطروا مع العصر، نفطروا مع ديك السحور كاع؟ مالها؟ علاش كنفطروا بالضبط مع المغرب؟ بطبيعة الحال صديقي.